ما انشر شيء اذا ما اني استخدمه شخصيا. قبل كل شيء سووا له حركة ال explore والمتابعة حتى غيركم استفاد من هذا الحساب. لا دعاية ولا شيء. باليوم 3 مرات 4 مرات راح ينزل الوزن وتدعوا لي. بيكم ما بيكم بالشاي الاخضر. ويا نظام ال diet بيكم ما بيكم بالشاي الاخضر والشكر الصحي. يوميا 3 مرات 4 مرات. شاي اي نوعية، المهم شاي اخضر. وادعوا لي. بس اهم فقره واحد يسد حلقة حتى يستفاد بنزول الوزن بصورة صحيحه. واذا واحد عنده اعراض جانبيه، يحس بدوخه، تساقط بالشعر، ذبلان بالوجه، يروح لاقرب مختبر ب 30 35 الف يسوي فحوصات شاملة لكل جسمه، يشوف شنو عنده النقص، يروح لاقرب صيدلية يجيب الفيتامين اللي عنده هو نقص فيه يستخدمه، حتى شنو تنزل بصورة صحيحه، ما يصير عندك اعراض جانبيه، ما تتاذى، بطنك ما توجعك، وتستفاد من نظام ال diet بصورة صحيحه، وتسوي تمارين يومية لمدة ساعة. مو شرط الا تروح للجيم، حبل، bicycle، ركض بالبيت، المهم تحرك جسمك ويا نظام ال diet حتى ينزل الوزن. وعليكم الف عافية.